السلام عليكم اصدقائي، فيديو جديد واليوم جديد. حاليا كنتواجدوا خاص الواد طنجة. جينا باش نصوروا لكم هذا الواد الرائع جدا. مدة هذه كننتظروا باش يوصل هذا الواد، واخيرا وصل الواد. اللي عليكم هو تبعوا هذا الفيديو من البداية حتى النهاية، اشتركوا في القناة ديالي، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وساعدونا باش نوصلوا القناة 100K. يلا الاخوان كلشي دير abonner، دير الخير تلقاه. ايوا كما كتشوفوا هذا الواد الرائع جدا ممتع، واد طنجه اخيرا وصل. نتمنى ان شاء الله الاعجاب ديالكم، وعارفين بانه عزيز عليكم السيول. وشكرا لكم بزاف على 12K، شكرا لكم، وشكرا كاع الناس اللي كيتابعونا في القناة ديالي احمد بيزلاف بالعربية. وما تنساو تزورونا في القناة الاولى احمد بيزلاف بالفرنسيه. اذا نتمنى ان شاء الله يكون خير، هادشي كنتمناو. اذا نزلت الامطار غزيرة اليوم والبارح، وفي نفس الوقت الواد وصل. اذا انا رايي هذه هي النتيجة ديال الامطار غزيرة اللي نزلت خاص في طنجه. اذا لو كان جات العاصفة رعديه مجهده غيجي هذا الواد بزاف. اذا المساحة ديالو كبيرة كما كتشوفوا، المساحة ديالو القنطرة هي هذه. اذا امطار غزيرة باقي مستمرة، يقدر على حسب امطار غزيرة تكون بعد ساعات يقدر تنزل امطار غزيرة من جديد. هادشي كنتمناو، ونحاولوا دائما نشاركوا معكم ما افضل ان شاء الله بحول الله. ايوا السيول كما كتشوفوا، هذا السيول والواد، اللهم بارك. واد طنجة جاب الفيضان خاص من هذا الاتجاه. اذا على حسب الدعم ديال هذا الواد، ماشي بحال واد سوس ولا واد خاص ديال الصحراء المغربية، الاودية ديال الصحراء المغربية عندهم الدعم، عندهم الجبوله، كيجيبوا السيول من الجبوله، عندهم واحد الدعم كبير. هنا انا رايي الواد هنا صغير، وفي نفس الوقت ربما على حسب هذا الواد يقدر يجيب هذا الفيضان غير في هذا الاتجاه، غير في هذا الاتجاه. لو كان عنده بعض الاودية يقدر غير يكون النتيجة ديال هذا الواد اكثر من هكا، يقدر هذا الواد يوصل من لهيه حتى لهنا. ولكن على حسب الامطار غزيرة اللي نزلت هي هذه. نتمنى الاعجاب ديالكم، نتمنى الاشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. والاجواء ممتعة في طنجه، وكما كتشوفوا السماء باقي امطار غزيرة جاية في الطريق. باش نكونوا واقعيين، امطار غزيرة غادي تجي باقي ان شاء الله بحول الله. شوفوا تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. الناس اللي كيعجبهم الوادي اكتشفوه، عزيز عليهم الفيضان. حنا دائما المحتوى ديالنا وخدمتنا هاد السيول، باش نكونوا واقعيين، كل واحد كيخدم شي حاجة اللي كيعرف ليها. ايوا حنا كنعرفوا الفيضان، هما لك الحمد دائما ناجحين في الفيضان، هما لك الحمد. كما كتشوفوا، ها شوفوا تبارك الله، شوفوا القنطرة طنجه عروسه الشمال. ما تخيلوش شحال زوينة طنجه ملي كتكون الشتاء، ملي كتكون الشتاء طنجه كتكون مزيونه، اللهم بارك. شوف تبارك الله، شوف هاي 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 هاي، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، واد طنجه. وفي نفس الوقت على حسب الاحداث اللي دازوا البارح نهضروا عليهم، هذه فرصة باش نهضروا على الاحداث. اذا حدث السير اللي وقعوا خاص البارح، خاص بين الرباط ربما والدار البيضاء، وفي نفس الوقت راكم عارفين كانت واحد العاصفة ديال الرياح، وفي نفس الوقت هما علموكم، قال لكم الريح راه غادي يجي ابتداء من الحد. وهاد العاصفة رمليه وهاد الريح سبب العشاش، ومن بعد كاينين بعض الناس سايقين السيارات ديالهم والكاميونات والكار والمسائل ما مسوقينش، قال لك عادي جدا بحال الضبابه. وفي نفس الوقت هذاك العشاش سبب المشكل، وفي نفس الوقت الناس كيشدوا الطريق طويلة. دائما الا شديتي مثلا خرجتي من اكادير شاد l'autoroute لمراكش، شحال باش كتمشي؟ كتمشي ب 100 120 130 حتى ل 140، كاين اللي كيوصلها كاع 160، كيقول لك l'autoroute هادي راه مخلصين الشريف، راه مخلصين، حنا مخلصين وما نمشيوش ب 160. الله يهديكم، ديما نقصوا في السرعة. راه باش نقصتي في السرعة راك سالب. اذا هاد الناس وقع لهم هاد العشاش وهاد الريح اللي سبب لهم كارثة. من بعد السيارات اللي دخلوا تصدموا بعضياتهم، هو الكار وقف وهما غاديين ربما ب 80 ولا 100، وكيبان لهم ما كيبان لهم والو، كيبان لهم غير العشاش، وما يمكنش واحد المساحة تكتشف الكار واقف من بعيد. هذا هو السبب. الصدمة، صدموا بعضياتهم، الكار دخل في الكاميون، الكاميون دخل في الكار، السيارة دخلت في الطوموبيل، وزيد وزيد شي كيدخل في شي. هذا هو الحدث اللي وقع البارح. خاص في هذه الكارثة اللي وقعت خاص البارح في الطريق، سبب الرياح قوي. اما بالنسبة للفيضان حاليا ما كاين لا حدث لا فيضان لا حتى شي حاجة. الاحداث ديال الفيضان ما كاينينش، ما كاينش واحد العاصفة رعديه قوية بزاف، امطار غزيرة عادي تبارك الله كما كتشوفوا معنا. شوفوا الواد، اللهم بارك، اي هاي هاي. شوفوا هذا هو طنجه. وفي نفس الوقت الناس هنا سبحان الله ما عندهم سوق تماما في الواد، ولا حد كيتفرج فيه. شوفوا تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك، اي هاي هاي هاي. يا سلام، تبرع عليا ودي السي بزاف، تبرع عليا. ايوا نتمنى الاعجاب ديالكم. اذا انا رايي الشتاء باقي غادي تكون، يقدر الشتاء مع المغرب غادي تدخل الشتاء. دير حاليا التوقيت دابا حاليا 2 النهار، 2 النهار، وفي نفس الوقت بزاف نشاف التيتيتا، شاف طنجاويه. راسي شوف ها اللي شاف، شوف بزاف اللي شاف، شوف اوف. بزاف غير يشوفوا لي، يشوف التيتيت يتحبس النفس ديالو، عنده مشكل، عنده مشكل، وعزيز عليه هادشي كيتعثر فيه. دابا يقدر دابا غير بزاف يتلاقى مع شي تيتيسه واعرة، تلقى النفس ديالو صافي كيتوقف النفس ديالو وما كيقدرش يهضر، عنده مشكل في الداخل كيتعثر فيه. دابا يشوف شي تيتيسه واعرة، الكبده ديالو ما بقاتش كتحطي، كتعمل كما كنقولوا، الكبده ديالو كتنفخ ليه ولا كيفاش. المهم هو دابا بزاف اللي يحبق على التيتيس. بزاف دابا تقول له شنو بغيتي في هذه الحياة، يقول لك التيتيس والفلوس صافي والمتعة، يتمتعوا الفلوس والتيتيس. يلقى بزاف الفلوس والتيتيس صافي، هذاك الشيء اللي بغاة هو، ما كيهمو والو هو الا التيتيس، التيتيسه واعرة والفلوس صافي. اذا نتمنى ان شاء الله يكون خير، والدعوات ديالكم بالشفاء، الله يعفو عليه مسكين حيت مريض بزاف، راه مريض، خصكم تعرفوا بانه بزاف راه مريض. بزاف مسكين، الدعوات ديالكم الاخوان بالشفاء بزاف راه مريض، راه بزاف مريض مسكين، الله يشافيه، نتمنى ليه الشفاء العاجل. اذا نتمنى ان شاء الله يكون خير. اذا اللي قدرنا عليه راه درناه، غادي نحاولوا نصوروا لكم واحد الواد اخر باش نصوروا الفيديوهات خاص القناة اخرى، ونتمنى ان شاء الله تزورونا المزيد ديال الجودة وال qualité خاص في القناة ديالي بالفرنسيه، نفس السمية ديال هذه القناة احمد بزاف بالفرنسيه، وطلع لكم القناة ديالي. ولا ديروا بزاف بالفرنسيه وغادي تطلع لكم القناة ديالي الاولى، راه فيها الجودة، كنصوروا بال qualité بالكاميرا. اذا على حسب كل حاجة حيت راكم عارفين. تحياتي طنجة عروسة الشمال المغرب.